السلام عليكم، عاملين إيه؟ يا رب تكونوا بخير. هنتكلم النهاردة عن دواء كاف بنت لعلاج الكحة. بعد كده هنتكلم على المواد الفعالة، وأول مادة فعالة معانا وهي الفولكودايين، وتاني مادة فعالة معانا جواياكول. دواء على الاستعمال، علاج الكحة الجافة، ويعالج أيضا الكحة المصاحبة للبرد والحساسية. في النهاية هنتكلم على موانع الاستعمال: 1. الحساسية للمواد الفعالة. 2. عدم استخدام الدواء أثناء الحمل والرضاعة. في النهاية نتمنى لكم دوام الصحة والعافية. كده انتهينا من الفيديو. حطوا لايك للفيديو واشتراك للقناة لكي يصلكم كل جديد.